الموضوع ديالنا اليوم هو كيفاش نشوفوا ان هذه المنتوجات اللي قدامنا الان كيفاش يمكن تلعب واحد الدور كبير باش اننا نبعدوا من مجموعة ديال واحد المشاكل الصحيه. حيت في الجانب الغذائي كاين جوج ديال الطرقان، ما كاينش 14، كاين جوج. يا اما تتاخذ الاغذية ولا المكونات الغذائية اللي تتلعب دور في الوقاية وتتبعد بينك وبين هذيك المشاكل، يا اما تتاخذ امور اللي تتقربك لهذيك المشاكل وتطيح في مشكل من بعد. والمشاكل اللي صبحنا تنشوفوا الان، المشاكل الصحية الناتجة واللي عندها علاقة ببعض المكونات الغذائية، مشاكل كثيرة وغادي نطرقوا للبعض منها اليوم. واليوم اللي غادي نشوفوه اللي غادي نعطيكم انا هو امور اللي هي عمليه، des choses pratiques، d'accord. اللي بغى من بعد نهضروا في les détails في التفاصيل يجي عندي، مرحبا بنا نهضروا في les détails في التفاصيل. ولكن اليوم باش نجاوبوا على الجميع، لان كاين ناس ما عندهمش ما كانوش مثلا scientifiques ولا شي حاجة، كاين شي حوايج اللي ما غاديش يفهموها. فالهدف ديالنا اليوم هو نعطيو بعض النقط العملية تكون résumée، يعني ملخصه وتكون تطبيقية. هادشي اللي غادي نشوفو اليوم فيما يخص les produits اللي عندنا وفيما يخص بعض المشاكل ديال الصحة ديالنا. بطبيعة الحال غنبداو باول عرفتي شي واحد تيشوف فينا اليوم عويناتو تبارك الله، لا ميكرو بغي هذا لا ما يمشيش لروسيا. انا مزاوق عافاك جلس هنا، نجيبوها لك هنا ما تمشيش معانا الله يرحم باك. Alors اليوم غادي نبداو ب le produit اللي ربما الكل تيهضر عليه، الكل تيتكلم عليه، الكل باغي يعرف عليه الى اخره، le pack détox. Alors كيف ما السمية ديالو تتعني c'est détox، d'accord، c'est-à-dire تنقية الجسم. خاصنا نعرفوا واحد المسألة، أن عملية تنقية الجسم تدار بربعة ديال الأمور. وهاد la détox اللي تنهضروا عليها أو تنقية الجسم، أو normalement خصنا نديروها ديما، ماشي جات ترشق ليا أنا مرة في العام عاد تنوض ندير détox. علاش خصني نديرها ديما؟ حيت أنا ديما تندخل الجسم ديالي أمور اللي هي غير صحية. راه تنشموا الهواء الموسخ كل نهار، تناكلوا أغذية غير صحية كل نهار، أو لا بزاف د المرات. فهاد détox أو تنقية الجسم، قبل ما نهضر على المكونات اللي كاينين فيه، تنقية الجسم تدار طريق بربعة ديال الطرق. الطريقة الأولى هي التنفس، تنتنفسو. الطريقة الثانية العرق ديالنا، وملي تنهضروا على العرق تنهضروا على الماء. الطريقة الثالثة أعزكم الله عن طريق الفضلات ديالنا اللي تنخرجوا فيها السموم اللي ما خصهاش تبقى. والطريقة الرابعة أعزكم الله عن طريق التبول ديالنا اللي هو كذلك عبارة عن ماء زائد سموم. وبالتالي فتيخصني باش ندير العملية ديال ال détox تيخصني نجيب المكونات الغذائية اللي غتخليني نلعب هذا الدور هذا، اللي غتخليني نحقق هاد الأهداف هادي. الأولى اللي قلنا التنفس، تيخصني نتنفس مزيان، مرة مرة نمشي لبلاصة اللي فيها هواء نقي. الثانية اللي هي العرق، وبالتالي باش نعرف اشنو خاصني ندير، خاصني ندير l'activité physique. هذه النقطة اللي بغيت نأكد عليها، وغنأكد عليها بجوج ديال الحوايج. باش ندير l'activité physique، لأن الناس اللي تتعطيهم هاد ال pack détox ربما تيقدر يشري ويقول لك أنا نتبعو ونديرو، غير تجبد ليه الحركة بحال جبتي ليه سيبتو، ما تيبقاش قادر يزيد معاك في هذا. علاش؟ لأن تيقول لك ما عنديش الوقت، دائما تنلوحو الصبا على الآخر، هذه طبيعة الإنسان. تيقول لك ما عنديش الوقت. Alors باش نديرو الحركة غير باش نفهمو، راه ماشي ضروري خصني نمشي la salle، وماشي ضروري خصني ندير كلها في سكيتما. راه نقدر 30 دقيقة في النهار نديرها في بيتي غادي جاي، نقدر نديرها في الدروج، نقدر نديرها في un couloir، ولكن ضروري تيخصني نديرها على الأقل 30 دقيقة في النهار. علاش؟ باش نحقق الهدف الثاني ديال ال détox اللي هو عن طريق العرق. هذه النقطة الأولى في l'activité physique. النقطة الثانية في l'activité physique شنو هي؟ هي أنني خصني نعرق. Donc كاين الناس اللي في هذه الحالة هذه شنو تيديروا؟ تيلبسوا هذوك الحوايج ديال ميكا وتتلقاه لابس بزاف. وتقول لك عرقت مزيان، ولكن اشنو درتي؟ راه حيدتي غير الماء. لان في هذه الحالة اشنو دار؟ رفع من درجه حرارة الجسم، ولا العرق تيخرج بحال دابا درنا الشوفاج ولا العرق يخرج، يعني خرج ماء، ما خرجش عبارة عن طاقة. لهذا خاص باش نكون تندير الحركة، الناس اللي باغيين يديروا ال détox وباغيين يديروا الحركة تيخصهم يديروها باقل عدد ممكن ديال الحوايج. تفهمين؟ باش الارتفاع في درجه حرارة الجسم يكون عن طريق الحركة ماشي عن طريق الحرارة. مفهوم؟ Donc الا بغينا ندخلو les produits باش نشوفوا علاقتهم مع دوك جوج النقط اللي بقاو الاخرين، اللي هما ازالة السموم بطريقة مباشرة عن طريق كيف ما قلنا البول ديالنا وعن طريق الفضلات. اشنو تلقاو؟ تلقاو البيض الصفر اللي تتعرفوه كلكم، اللي معروف عند كلشي، اللي هو la base. Alors l'avantage ديالو اشنا هو؟ Le point positif ديالو اشنا هو؟ هو ان فيه اكثر من 200 ولا 200 حتى 300 مكون غذائي، على راسهم بزاف ديال مضادات الاكسدة. هاد مضادات الاكسدة غادي نهضر عليها بزاف اليوم، وداكشي علاش غنبغي نسطر عليها دابا باش ما نعاودوش نرجعوا ليها. اشنو تتعني هاد مضادات الاكسدة؟ يعني انها تتشد الخلايا اللي عندي في الجسم ديالي اللي هي ما مزياناش، وتتشد الخلايا الجسم الاخرى وتتمنعها من التاكسد. هذه مضاد للاكسده. هاد مضادات الاكسدة بحالاش؟ باش ما تخلعكمش، حيت كاينه السميات تيخلعوا، بحال vitamine C. Vitamine C هي مضادة للاكسده. هاد مضاد الاكسدة تيخلي ان هذاك المنتوج تيكون عنده بزاف ديال الادوار. داكشي علاش اذا دخلتو للانترنت مثلا ودرتو le rôle de la vitamine C ولا دور ال vitamine C، ما تعطيكش واحد، تعطيك بزاف، toute une liste. علاش؟ لان مثلا مضادات الاكسدة تقي من الشيخوخة المبكرة. مثلا ملي تنهضروا على الشيخوخة المبكرة راه داخليا وخارجيا، في الشعر ديالنا، في الجلد ديالنا، في الحركة ديالنا، الى اخره. وبالتالي فملي تناخذ la pulpe اللي غنية بمضادات الاكسدة، اللي فيها بزاف ديال الفيتامينات وبزاف ديال الاملاح المعدنية، تتساعدني باش نخلص السموم ونخرجهم على برا من الجسم ديالي. بالتالي فهذا مكون، وانا بالنسبة لي انا شخصيا هذا المنتوج اللي خصو يبقى يتشرب كل نهار، سواء في الوقيته ديال ال détox سواء خارج الوقيته ديال ال détox، لان تنجيب لان مركز بواحد المكونات غذائية اللي تيخلوني نبدا اليوم ديالي في احسن الظروف. من بعد شنو عندنا؟ عندنا جوج ديال المكونين رئيسيين اللي تنحبهم انا بزاف، وهما اللي شدوني النهار الاول الحقيقة في les produits ديال فورايفر: ال probiotique وال Fields of Greens. غادي نهضر عليهم مزيان. تنعرفوا بان في الجسم ديالنا عندنا ملايير ديال البكتيريا، ماشي الملايين، الملايير. وهاد البكتيريا تدير بزاف ديال الادوار داخل الجسم ديالنا. وهادشي اللي غنقول دابا بغيتكم تركزوا عليه مزيان، هاد الجملة اللي غنقول دابا. الان علماء التغذية وصلوا تيقول لك بان الموت تيبدا من الامعاء. الموت ديالنا تيبدا من الامعاء. علاش؟ حنا بالدارجة ديالنا شنو نقولوا؟ من باب الدار تعرف مول الدار. الا داخل باب الدار مغبره، موسخه، مصديه، مرونة، وتيبان لك داخل اش داير. هذاك هو الجسم ديالنا. فاول لقاء اللي تيكون ما بين الجسم وما بين المكونات الغذائية، ماشي الاغذية، المكونات الغذائية، حيت الجسم ديالنا ما تيعرفش بطاطا وخيزو وقرعه ومطيشه وبصله وفلفله، non non non، ما تيعرفش هو هادشي. الجسم شنو تيعرف؟ بروتينات، سكريات، دهنيات، vitamine C، vitamine D، vitamine E، الى اخره. هادشي اللي تيعرف الجسم. فاول لقاء ما بين هذه المكونات والجسم ديالنا يتم عبر الامعاء، حيت في المعدة اشنو تيكون؟ تتكون باقا الماكلة مقاده وتتبقى المعدة تتهضم. وهنا غير بين قوسين نعطيكم هذيك gratuite. هذه ما داخلاش اليوم، انطوان انا خصني نشوف مع هذه اللي غنعطي دابا. ردوا البال بين النصائح اللي تعطيو. انا نقول لكم واحد الحاجة، والله قسم زعما تنهضر معكم، راه كيكون عندكم l'avance تتسبقوا. والله الا نهضر معكم من قلبي، ملي تكونوا تهضروا مع الناس فيما يخص هاد المنتوجات هاكم تعطيو هاد النصائح، نويو النية ديال ال positif، ديال نصحوا، شرا ولا ما شراش ربح منها واحد جوج ولا ثلاثة الحسنات. Alors المعدة ديالنا، لان الاغلبية ديال هاد المكونات هادو اللي تناخذو تيدوزو عن طريق الجهاز الهضمي ديالنا. حاجة وحده اللي خصنا نفهمو، ان المعدة ديالنا ما مديوراش باش تمضغ، حيت الاغلبية اش تيدير؟ حدو تيمضغ المضغة لهاد الجهة، باقي ما تسرطاتش تدخل الاخرى لهاد الجهة، والثالثة الوسط ما غتمضغش، هذيك كتهبط direct وتنهبطو. يعني كاين اللي يقدر ياكل الساندويتش في 2 دقائق، كاين اللي يقدر ياكل الطاجين في 10 دقائق. Alors من بين المشاكل وبين الاسباب ديال المشاكل الجهاز الهضمي هي هذه المسالة ديال عدم المضغ، حيت الاغلبية ديالنا تنصرطو بلا ما نمضغو، وتنوصلوا ل 40 عام واش تنوليو نقولوا العدس تضرني، المسمن تيضرني، الحرشه تضرني، الكسكسو تيضرني. علاش ما ضركش ملي كانت عندك 10 سنين و15 عام و20 عام؟ العدس اللي كنتي تتاكل هذه 20 عام هي العدس اللي تتاكل دابا. Donc ماشي هي اللي ضراتك، تيكون الجهاز الهضمي ديالك قتلتيه بعدم المضغ، وبالتالي ما بقاش قادر انه يهضم مزيان. فالنصائح اللي تنصحكم انكم تعطيو للناس ملي تتعطيهم ياخذوا هذه المنتوجات، المضيغ يمضغوا مزيان، لان خاص الماكلة تهبط للمعدة ممضوغه. بطبيعة الحال ما غنوريكمش كيفاش تمضغوا، هذه راكم عارفينها تبارك الله عليكم، راكم عارفين هذه النقطة. Alors قلت بان اول لقاء تيتم ما بين المكونات الغذائية والجسم ديالنا تيكون على مستوى الامعاء. المشكل اللي عندنا الان، المشكل الكبير اللي كاين، والله يرحم لكم الوالدين الا ما حاولوا تفهموا، تبعوني الشيء هذه مهمة اللي غنقول دابا، اللي بغى ينعس موراها ينعس ماشي مشكل، ولكن دابا مهمة بزاف، حيت هذه هي السر ديال الباب. المشكل اللي عندنا دابا هو على مستوى الامعاء. الامعاء عندنا مخربقين مرونين بداكشي اللي كنا تناكلو قبل وداكشي اللي تناكلو دابا، وبال stress اللي عايشين فيه والتلوث والكارو الى اخره. فردوا معايا البال ان الان الاستهلاك ديالنا اصبح اكثر من داكشي اللي كانت تاكل امي فاطمة وبابو شعيب. امي فاطمة وبابو شعيب كانوا تياكلوا اللحم مرة في الاسبوع الا كلاوها، وما كانش عندهم فقر الدم. الان monsieur et madame تياخذوا اللحم او الدجاج او الحوت جوج مرات في النهار، في الغداء وفي العشاء، وعندهم فقر الدم، وعندهم نقص في ال vitamine D، وعندهم نقص في الكالسيوم، وعندهم نقص في الزنك، وعندهم نقص في المغنيسيوم. علاش؟ هذا هو السؤال المطروح، وهذا هو اللي غادي نجاوبوا عليه من بعد الفاصل الاشهاري. Alors علاش؟ بكل بساطة وبكل سهولة. واحد قال لي الاشهار ديالاش؟ تيق. Alors هذا مخلصين وقال الاشهار ديال فوريفر، حيت كاين اللي تيجي مخلص باش يجي، كاين اللي خلص باش يجي، نتوما خلصتوا باش تجيو، كاين اللي يقدر يكون مخلصين هما باش يجي باش يقول فوريفر. ها تنضحكوا ها؟ حنا نحبوا مثلا. Alors السياسة دابا وداك الشيء، اش كنت نقول؟ ما عقلتوش. ها اش كنت نقول؟ لا كنا تنهضروا على الاشهار ماشي على الامتصاص. Alors علاش كاين فرق؟ علاش هذوك الناس كانوا تياكلوا شوية وما كانش عندهم مشكل في الصحة ديالهم، وحنا تناكلوا بزاف عندنا مشكل في الصحة ديالنا؟ لان المشكل اللي عندنا الان ماشي مشكل ادخال، مشكل استفاده. ما بقيناش تنستافدوا من داكشي اللي تناكلو. تندخلوا الجسم ديالنا ولكن الجسم ديالنا ما تيستافدش. علاش ما تيستافدش؟ لان هذوك les récepteurs اللي كاينين على مستوى الامعاء باش يقوموا بالعملية ديال الامتصاص، soit ما كاينينش، soit كاينين وما بقاوش خدامين. وبالتالي انا نقول لكم ان المشكل اللي غيجي من بعد ما يبقاش مشكل السمنه، مشكل ديال الضعف. وربما راه بداو déjà تشوفوه. عييت، تيقول لك عييت ما ندير، ما خديتش، ما درتش، ما زدتش في الوزن. راه ما غتزيدش في الوزن الا ما قديتيش المصارين ديالك. فعلاش عطيتكم هذا الشيء كامل؟ باش نهضروا، هذا معاود العام، باش نهضروا على les probiotiques. Alors les probiotiques، الهدف ديالهم، l'objectif ديالهم هو هذا، انهم تيقادوا لنا هذوك البكتيريا على مستوى الامعاء باش تولي عملية الامتصاص تدار مزيان. انا بالنسبة لي شخصيا، اي مكمل غذائي نصحت به، انا بالنسبة لي زيدوا معاه البروبيوتيك. وتيقول لك الله يرحمنا عاد يرحم والدينا، خذوا البروبيوتيك. انا تنعطيكم نصيحة لله، واش تشوفوا ولا ما نعاودوش نتشوفوا؟ غتخلصي انت العشاء غنشوفوا على الحساب. تعطيني النمرة من بعد في 06. Donc ال probiotique حاولوا دائما تستهلكوه وحاولوا تنصحوا به. علاش؟ لانه تيساعدنا على مستوى الامعاء باش يتقادنا المشكل ديال الامتصاص ويتقادنا حتى بعض المشاكل الاخرى اللي غادي نشوفوها. واش مفهوم؟ بلا ما نديروا الاعادة مزيان. وحنا ولينا في، ولكن راه قلنا لك ما نديروش اعاده. الا تعودنا عليه ماشي مشكل، واخا تاخذيه ماشي مشكل، حيت c'est des bactéries اللي هما مزيانين بالنسبة للامعاء ديالنا. ولكن بطبيعة الحال راه ماشي تشرب البروبيوتيك وتهضر مع طبسيل الفريت وقرعه المونادا وغتقول ما دار ليا والو، راه ما غيدير لك والو. نقول لك انا من هنا باش نكونوا واضحين، خاص هادشي اللي غادي يكون راه خص يكون معاه واحد النظام غذائي مقاد. يعني ماشي غتضرب نتايا تضرب الباطا ديال البروبيوتيك وتجي تقول ما دار ليا والو، تيجي تسولك تقول لي فاطر petit pain وغدي بالفريت وهذا ومعشي بهذيك وهذاك، ما يمكنش. باش نكون واضحين، هذه قاعدة خصنا نديروها كاع في هاد ال présentation كاملة، حيت هادشي اللي غنهضروا عليه كله غيكون مصاحب بواحد النظام غذائي اللي هو مزيان. من بعد المكون الغذائي ولا المكمل الغذائي اللي تا هو تيسالي معايا هو هاد البواطه الصغيرة. علاش؟ لان مصايب بجوج ديال المكونات اللي هما رئيسيين وضروريين ومفيدين، à base ديال الشعير. وصدقوني تنقسم لكم بالله العلي العظيم، نتوما قولوا الله اعلم، والله القسم كنعرفوا الفوائد اللي كاينه في الشعير. نشريوه ب 1000 درهم القنطار ولا 800 درهم القنطار، كلوا الشعير ما الناس باقيين ما يعرفوش فيه. Alors الفيلسوف بليس à base d'orge، à base ديال الشعير، الشعير الفرنسي هو l'orge، وكاين معاه الزرع. اشنو كاين فيه؟ كاين فيه بزاف من هنا حتى الداخلة ديال الالياف الغذائية. هاد الالياف الغذائية اشنو تدير؟ وحنا غادي نعاودو نرجعو ليها à chaque fois. عرفتي كاين شي ناس ما مخلصينش واقفين هنا داخلين ساتين، والله القسم والله ما مخلصين واقفين هنا ساتين. Il y a des gens qui n'ont pas payé, ils sont là, ils n'ont même pas de chaise pour s'asseoir. Tiens, bonne information. Il faut payer, monsieur, pour assister. Vous avez payé? Alors, هذا الفيلسوف هو اللي غادي يرفع لنا من الفضلات ديالنا باش نخرجوا السموم. وهذه الالياف الغذائية نعاود لكم بحال الحجايه. هذه الالياف الغذائية تدير جوج ديال الادوار، جوج، انها تتنقي ها الاسهال. فين هو الاسهال؟ كفرتيها وليدي. المهم ها واحد بيعوا ليه، ها شدوا عنده البروبيوتيك. هاد الالياف الغذائية اشنو تدير باش تفهموها مزيان؟ الالياف الغذائية تتنقي لنا الجهاز الهضمي ديالنا. بحالاش؟ نعطيكم مثال. النقطة الاولى، تخيلوا معايا بغيت نسيق هاد البلاصة هادي، خصني جوج الحوايج، كراطه والجفاف، ياك؟ متفقين معايا؟ هادشي اللي تيديروا هادوك les fibres alimentaires، اشنو تيديروا؟ تيكرطوا الوسخ اللي عندنا في المصارن، تيخرجوه على برا، اولا تيمصوا هذاك الوسخ وتيخرجوه على برا. هذا هو الدور ديال الالياف الغذائية. هذه الالياف الغذائية الجسم ديالنا ما تيخليهاش عنده، تتخرج في الفضلات. هذه الالياف الغذائية تتقي من مجموعة من المشاكل وتتشد، تتلصق في هذاك السكر اللي زايد تتخرجوا على برا، وتتلصق في هذيك الشحمه ولا الكوليسترول اللي زايد وتتخرجوا حتى هو على برا. تفهمنا؟ donc باش نديرو ال détox، هاد ال Fields of Greens تيشد لنا كاع هذيك السموم وتيخرجها لنا على برا. داكشي علاش تناخذو منه جوج جوج جوج. علاش هذيك جوج جوج جوج؟ باش تلصق لنا السموم وتتخرجها، وهي اللي تتخلينا اننا نبداو نقصو في الوزن في هذيك الوقيته ديال ال détox. علاش؟ حيت تيشدنا شوية ديال السكر زايد وتيخرجو، تيشدنا شوية الشحمه زايدة وتيخرجها على برا، لان هذا هو الدور ديال الالياف الغذائية او les fibres alimentaires. تفهمنا؟ donc شفنا شوية البروبيوتيك وشفنا ال Fields of Greens او الالياف الغذائية. هذه الالياف الغذائية مهمة بزاف بالنسبة للجسم ديالنا. الناس مثلا اللي ما تياكلوش الخضرة بزاف، خاصنا نعطيهم ال Fields of Greens لان عامرة بالالياف الغذائية. الناس اللي ما تياخذوش الخبز الكامل مثلا، وان كان الناس اللي ما تياخذوش الخبز الكامل ما عندهمش ياكلوا الخبز الابيض لان ما فيه حتى شي فائدة. فهادو بجوج عندهم علاقة كبيرة بالجهاز الهضمي. ملي تنقول الجهاز الهضمي فيه بزاف، ولكن خصوصا المعدة والامعاء. Fields of Greens وال probiotique. نجيو دابا l'Ultra Light. L'Ultra Light هو عباره، حيت هنا ما هضرناش على مكونات غذائية طاقيه، من بعد نرجع لهذا الموضوع. هضرنا على des probiotiques وهضرنا على les fibres alimentaires. les fibres alimentaires ما تعطيوناش، ما تنعتمدوش عليهم باش يعطيونا طاقة. هنا تيجيو عندنا بروتينات 100% نباتيه. اشنو الفرق؟ لان خصكم تعرفوا هذا الشيء هذا. اشنو الفرق ما بين البروتين النباتي والبروتين الحيواني؟ كاين اللي تيقول لك البروتينات الحيوانية افضل، كاين اللي تيقول لك لا، البروتينات النباتية هي اللي افضل. alors كل واحد عنده l'avantage وعنده l'inconvénient ديالو، او les avantages les inconvénients ديالو. اشنو هما les avantages ديال البروتينات النباتية؟ les avantages ديال البروتينات النباتية ان ما فيهمش كوليسترول. ملي تناخذ البروتينات الحيوانية، اللحم مثلا فيه بروتينات حيوانية، فيه واحد شوية ديال الكوليسترول. البروتينات النباتية ما فيهمش كوليسترول، وهذا l'Ultra Light فيه بزاف ديال الفيتامينات ديال المجموعة باء، وهاد الفيتامينات ديال المجموعة باء فيتامينات اللي هي مهمة بزاف بالنسبة للجسم ديالنا، وخصوصا بالنسبة للخلايا الدماغية، وغادي نعاود نرجع لها من بعد. alors هاد l'Ultra Light اشنو تيدير؟ تيحبس ليا الشهية. هذه النقطة الاولى. النقطة الثانية تيساعدني باش نضعف. علاش؟ حيت باش نهضم البروتينات، حيت المكونات الطاقية عندنا ثلاثة: البروتينات، السكريات، والدهنيات. باش نهضم البروتينات تيخص الجسم يحرق طاقة من عنده باش يهضمها. تفهمنا؟ دخلتها الجسم ديالي غتهضم، خصها الجسم تيجيب طاقة من عنده. الطاقة اللي تيحرق الجسم باش يهضم البروتينات اكثر من الطاقة اللي تجي من هذيك البروتينات. ماشي بحال الدهنيات، الدهنيات فيها الطاقة بزاف، البروتينات لا. وبالتالي فهنا داكشي علاش نعطيوه مع 10 الصباح وفي العشية باش يمكن اننا نسدو الشهية. وبطبيعة الحال راه تنظن لكم هذوك الوراق ديال les jus ولا les milk-shakes اللي كنا صايبنا ديال كل واحد كيفاش يمكن نخلطوه. راه une fois غتاخذوا ال pack détox normalement راه عندكم هذاك le flyer كاين تماك. فهذوك les milk-shakes درناهم على حساب la saison، كل saison غيكون عندها des flyers ديالها. Donc هنا بالنسبة لل détox، وبطبيعة الحال الماء، 2 لتر ديال الماء في النهار. من بعد غنشوفوا ال minceur. Donc هذاك الاول normal.